السلام عليكم، أنا حسام. النهارده هنتكلم عن مشروعنا في مادة السيرمال فيزيكس سنة 2024، وهو عبارة عن Air Conditioned Safety Helmet. المشروع ببساطة يقدم من أهم الأبليكيشنز اللي هتساعدنا في مواجهة ارتفاع درجات الحرارة اللي بيحصل في العالم حاليا. المشروع ببساطة قائم على فكرة البلتير إفكت. إحنا استخدمنا في المشروع الثيرموإلكتريك كولر، وهو دوت اللي بيظهر فيه الظاهرة بتاعت البلتير إفكت. البلتير إفكت بكل بساطة إن أنا بعدي كرنت في الجانكشن في انجانكشن معنى صح، ويظهر لي عندي جزء بيعمل ريجكت للحراره وجزء بيابزورب الحراره. معنى صح بيبقى عندي جزء بارد وجزء سخن. الجزء البارد هو دوت الجزء اللي هيساعدنا في تبريد السيستم بتاعنا. هنتكلم فيه بتفصيل اكتر مع زملائي في الفيديو في بقيه الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. انا باشمهندس حازم يوسف. المفروض هتكلم عن الديزاين بتاع الاي سي سيفتي. يعني التاسك عندنا ان احنا نحط هو الاليمنت اللي في السيفتي جواها تكييف او اي سي اليمنت. طبعا مش هنعرف نعمل الريفريجريشن سايكل ده او كولنت والحاجات دي، فكان الدكتور قال لنا نعمله ببلتير افكت اللي هو جهاز الثيرموإلكتريك كولر. الجهاز ده بيشتغل بيشتغل نفس طريقه السيرمو كولر بالظبط. بيبقى فيه جونكشن بين تو ماتيريالز. الجونكشن دي لو اتعرض عليها فولتج ديفرنت المفروض تعمل تمبريتشر ديفرنس. فالتو جونكشن بين تو ماتيريالز دي هي ان وبي تايب سيمي كوندكتور. المهم لما يتعرض لفولتج المفروض بيعمل فرق في درجات الحراره. طبعا الناحيه بتبقى ساقعه والناحيه بتبقى سخنه. الناحيه الساقعه دي احنا طبعا عايزين ندخلها جوه الخوذه، الناحيه السخنه دي عايزين نطردها بره الخوذه. فكنا المفروض نستخدم هيت سينك عشان نعمل الموضوع ده. هيت سينك عشان يديسبيت الحراره، ما يخليش الحراره اللي بيطلعها الثيرموإلكتريك كولر دي تخش جوه الكوندكشن ولا اي حاجه. وعايزين برضه هيت سينك جوه علشان لما الفان تتحرك جوه تدخل هواء على الاريا كبيره جوه الهيت سينك ده. فوقع الاختيار ان احنا نستخدم هيت سينك كبير بره علشان يثبت الهيت بطريقه احسن، واخترنا ان احنا نعمل هيت سينك صغير جوه علشان يكون في فرق تمبريتشر كبير، يعني فرق تمبريتشر بين الهواء والبتاع ده كبير، علشان الهيت سينك الصغير هيبقى التمبريتشر بتاعه واخد من الثيرموإلكتريك كولر اكتر، فهيعمل دلتا تي اكبر، فهيزود الكونفكشن ريت بطريقه احسن. المهم علشان نعمل الاليمنت بتاع الاير كونديشن ده جبنا الهيت سينك الكبير المروحه بتاعته، جبنا البلتير وجبنا الهيت سينك الصغير، وحطينا البلتير على الهيت سينك الكبير، وحطينا طبعا تحتها سيرمال بيس علشان نقلل السيرمال كونتاكت ريزيستنس. وبرده نفس الحاجه عملناها في الناحيه الصغيره. بعد كده بنايلون سترابس جمعنا كل الحاجات دي مع بعض في اليمنت واحد هو الاي سي اليمنت ده. طبعا قطعنا على قده بالظبط في الخوذه علشان نعمل عشان نعرف ندخله يعني، وحطيناه لقينا ان هو فعلا بيبرد، فعلا بيخلي الهواء جوه ساقع، بس كنا عايزين نزود الفوليوم بتاع الهواء اللي جوه علشان الشخص يلبس الخوذه دي الفوليوم بتاع الهواء بيقل جدا لدرجه ان المروحه ممكن ما تعملش هواء كويس. فقلنا ايه؟ قلنا نضحك شويه في الانسوليشن بتاع الخوذه عشان نزود فوليوم الاير بس اللي داخل. قلنا بدل ما يبقى الخوذه يعني منها للبلاستيك كده نستخدم زي فويل عشان نزود بيه الاحتفاظ بالحراره بتاع السيستم بتاع الاي سي اليمنت يعني. وبس كده ده كان ديزاين الاي سي اليمنت. استخدمنا في الباور بطاريتين او يعني 2 كابس، واحده فيها 3 يعني بطاريات في السيريس علشان نزود بيه فولتج، وده داخلين المراوح. واحده علشان واحده الفولتج فيها مش عالي بس الكرنت فيها عالي عشان تخش البلتير عشان يعمل برفورمانس عالي. وبس ده كده كان الديزاين بتاع المشروع، وده شكله بره. برضه من هنا كنا عاملين طريقات بشكل يبقى سيمتريك شويه. بس السلام عليكم، انا بسام حسام، هتكلم عن جزء الميجرمنتس في المشروع. هنا اول حاجه قسنا الفولت اللي على المروحتين هو 12 فولت،
الثلاث بطاريات دول متوصلين بارل مع مروحتين اللي فوق واللي تحت، والهي دي الاسلاك بتاعتها يعني. فجينا نقيس بالافو، حطينا الافو بارل معاها فقاس 11.1 بالظبط. وبعد كده جبنا ريزستنس المروحتين من داتا شيت كانت 40 اوم بالظبط. وبعدين كده عشان جبنا المروحتين عشان نحسب الورك، فكده معايا فولت ومعايا ريزستنس. وبعد كده عشان نقيس بقى الكولر عشان نخش على الداتا شيت بتاعتها، فكان لازم اقيس الدلتا تي بتاعتها. فشغلناه والدلتا تي بتاعت الهاي واللو ما بينها، اللو كانت 11.3 والهاي كانت 40.1. فاستخدمنا الدلتا تي دي علشان نخش على الداتا شيت ونجيب منها الفولت والاي بتاع الدلتا كولر يعني، عشان نحسب منها الورك بتاعها بس. وباشمهندس ان شاء الله في المرحله اللي جايه من الفيديو هيقول بالظبط الكالكوليشنز عامله ازاي، وهيقول اكتر في الديتيلز يعني. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا محمد خالد، ودلوقتي هنتكلم على الكالكوليشنز. بعد ما عرفنا شكل الدايره بتاعه الاي سي اليمنت بتاعنا، وعرفنا ان احنا موصلين الفان انر والفان اوتر بارل لبعض على بطاريه 11.1، وموصلين 2 باتري 7.4 على البرتين عشان نزود بارل لبعض عشان نزود الكرنت بتاعه. بعد كده رحنا حسبنا الورك عن طريق ان الورك يساوي اي سكورد على ار، او يساوي برده الفي في اي. حسبنا الورك بتاع الفان اوت كان ب 3.08، وهو برده هيبقى الورك بتاع الفان ان لان هما الاثنين نفس الريزستنس. بعد كده حسبنا الورك بتاع الكولر كان 17.76، وبعد كده حسبنا التوتال كان 23.92. بعد كده رحنا حسبنا الدلتا تي بتاعت الكولر لوحده عن طريق استخدام الثرمومتر، واللي كان الدلتا تي ب 30. رحنا على البرفورمانس كيرف عشان نجيب الكيو، طلعت اولموست 15 واط. بعد كده رحنا حسبنا الماس فلو ريت اللي هي عباره عن الرو في الفوليوم فلو ريت. رحنا جبنا الرو بتاعت الاير كانت 1225 جرام بالمتر بور 3، ورحنا جبنا الكيوبيك فيت بالمينت بتاع المروحه اللي جوه السيستم بتاعنا كانت ب 3.5، حولناه لمتر كيوب بير سكند وضربناه في بعض، جبنا الماس فلو ريت. بعد كده طبقنا الفيرست لو اوف ثيرموداينامكس، لان الطاقه لا تفنى ولا تستحدث من عدم، وان الكيو ماينس دبليو هيساوي الدلتا اي. افترضنا ان السيستم جوه ما فيهوش بوتنشال، لان احنا السيستم هو جوه الخوذه، وافترضنا برضو ان الاير بيخش وبيطلع بنفس السرعه، فبالتالي الكاينيتيك انرجي بزيرو، فبالتالي الكيو ماينس دبليو هيساوي الدلتا اتش اللي هي بتساوي ام دوت سي بي دلتا تي. معانا السي بي طبعا بتاعت الهواء 1.005 جول بير جرام دوت كلفن، ولسه الام دوت حاسبينها، وعرفنا الدلتا تي بتاعت المشروع بتاعنا باستخدام الثيرمو ميتر برضو كانت بنيجاتيف 3 بعد 15 مينتس بالظبط. رحنا طبقناه وعملنا الورك كان الورك بتاع المروحه اللي جوه كان ب 3.08، وطبعا بالنيجاتيف لان هو ورك اون ذا سيستم. وعملنا الدلتا تي بتاعت المشروع بتاعنا كانت بنيجاتيف 3، وضربناهم في بعض، جبنا الكيو بتاعت الكولر جوه بنيجاتيف 9.8. بعد كده رحنا جبنا الكوفيشنت بيرفورمانس اللي هو عباره عن الريت اوف هيت ترانسفير على التوتال ورك، كان 9.2 على 23.98، طلعت لنا ب 0.4. انا احمد ماجد، ودلوقتي هكلمكم عن التحديات اللي واجهناها في المشروع بتاعنا. من اول التحديات اللي واجهناها في المشروع بتاعنا هو احنا ازاي نلاقي خوذه بسعر مناسب وماتيريال كويسه. عشان كده عملنا بحث طويل توصلنا فيه ان من افضل المواد اللي ممكن تصنع بيها الخوذه هي ماده البولي تترا فلورو ايثيلين، واللي بتتميز بصلابه عاليه. علشان كده اشترينا الخوذه بتاعتنا ولقيناها كمان مريحه في الرصد. ازاي نضمن كفاءه التبريد؟ عشان كده صممنا نظام التبريد منمط في الخوذه من الداخل، وضمننا ان هو ما ياثرش على الراحه ولا على الوزن. هو يقدر يوفر تبريد فعال دون استهلاك كميه كبيره من الطاقه. عشان كده استخدمنا بطاريه ليثيوم عشان تدي اللايف تايم اعلى. اللي واجهناه هو اختبارات الحراره، وقمنا بقياسات مكثفه على درجات الحراره عشان نتاكد من كفاءه نظام التبريد. فمثلا قمنا بقياس في مكان حر جدا معرض لضوء الشمس، وكانت افضل تجربه قياس لنظام التبريد. وقمنا برضو قياس في اوضه مغلقه كانت الى حد ما دافيه، وكانت الى حد ما نظام التبريد ادى اداء كويس. واخر حاجه قمنا فيه اوضه فيها تكييف، وكانت تجربه الى حد ما مرضيه. واجهناه وده كان اصعبهم هي المشكله كانت عندنا في التوصيلات. والفكره ان احنا كانت المراوح اللي كنا بنعتمد عليها كانت فولتج ديبندنت، وده حلنا المشكله دي عباره عن ايه؟ احنا استخدمنا بطاريات كالاتي. استخدمنا بطاريتين سيريز مع بعض، مع بارل مع بطاريتين ثانيتين، وصلناهم سيريز مع البلتير بحيث ان احنا نوصل لافضل برفورمانس عندنا. قررنا ان احنا نوصل 3 بطاريات سيريز مع بعض علشان وصلناهم بارل مع المروحتين، عشان احنا قلنا سابقا ان المراوح اللي عندنا فولتج ديبندنت، وده معناه ان احنا كل ما نعلي الفولتج عندنا الاداء بتاعنا هيتحسن. انا بتكلم في الجزء ده عن التحسينات اللي احنا عملناها في المشروع.
من التحسينات اللي احنا عملناها ان احنا شلنا طبقات من الفويل بداخل الخوذه، وشلنا طبقات الفويل عشان نزود الفوليوم اوف اير تو بي كومبيتنت. غطيناها بطبقه من الفويل الميتال. وليه اخترنا الميتال؟ عشان بيكون عنده هاي كوندكتيفيتي، اللي بيخليه لما بيسقع بيقلل الحراره داخل الخوذه، بيخليه يوصل لمرحله الستيدي ستيت بشكل اسرع وفي وقت اقل، مما يخلينا نحافظ على الحراره المرجو الوصول ليها. الجزء الثاني في التحسين ان احنا جبنا لارج هيت سينك حطيناه على الجزء السخن من البليتير، وده بيكون فايدته ايه؟ بيكون فايدته انه بينشر الحراره اكتر لللارج اريا، وده بيعمل مور كونفكشن ويوصل الطاقه الحراريه للاير اسرع. وعندنا التحسين الثالث اللي احنا عملناه السمول هيت سينك اللي جوه، ودي بتكون على الجزء البارد من البليتير. فايدتها انها بتحافظ على الحراره في الكول اريا، وفي نفس التوقيت بتكون فيرلي لارج سيرفيس اريا، وده بيساعد انها يكونفكت الهيت من الاير للبليتير. الاقتراحات هنتكلم عن الاقتراحات اللي احنا شايفينها وبتكون مبنيه على التشالنجز ممكن ليها. اول اقتراح احنا بنقترح ان بليتير واحد مش كفايه ان هو يعمل كونفكشن، فاحنا بنقترح يكون فيه اكتر من بليتير عشان نزود الريت بتاع الفورس كونفكشن من الكولد بارت تو ذا هوت وان. تاني اقتراح بنقترح ان داخل الهلمت يكون فيه اكتر من فان، مش فان واحده، عشان نزود الفورس كونفكشن كوفيشنت. معاكم احمد مصطفى نتكلم على الكوست بتاعت المشروع. اول حاجه جبناها طبعا كانت الخوذه، كانت 350. كده جبنا مروحتين بلت ان هيت سينك 12 فولت، مروحه كبيره كانت ب 150 بتعمل شافت للهواء من بره، مروحه صغيره 165 وبتعمل فلو للهواء جوه الخوذه. بالنسبه للبطاريات احنا جبنا 7 بطاريات، واحده 60 3.7 فولت، ومعهم طبعا 3 هولدر 2 اثنينات وواحده 3. الثلاثه على بعض كانوا ب 95. جبنا معاهم سيرمال بيس كان 15. وبالنسبه للاسلاك كانت عندنا من الاول، فكده التوتال كوست 1200.